ابخي غادي يجي وات وندرفول وورلد تاع واحد ان اوتر اوفني وي شوفوا Allô? C'est ton Gauri Kamel. Elle est encore sous la douche, vous la rappelez? C'est à toi que je veux parler. Je suis flic, j'arrête les voyous comme toi. بغيتني كنبغيه كنشوفو بركة عليا. هو الحماق C'est du boulot, c'est pas cher. On dira. Tout ce que j'ai aimé, je l'ai perdu. Je deviens cendre. Alors, si j'étais à ta place, je coupe mon téléphone tout de suite. J'ai envie juste de t'entendre encore, ta voix, ton rire. Je connais même pas. يقولوا على حساب 10 ديال البروفيت ثانية شي حاجة اللي تدمق عمي الزول عطيني وصافي 5 ديال البروفيت. Le jour où je te dirai je t'aime sera le jour de ta perte. عاوتاني واحد شي حاجه جديده توتالمون ديفيرون على 1000 موا بزاف لو تيتر بلونغلي بولار ويسترن وي فيري تيل واش كنقولها كونت كونت دو في دو في اكزاكتومون سي ان كاستيل وي سي شحال دوزتي الوقت فيه خديتو على غادي نقول لك بصراحه جاي ديال سانسيرمون غنقول لك المنطلق ديالو هو كان واحد النوع من تصور على الواقعيه لا بغيتو سيتي اون ريفولوسيون كونتر لو رياليزم والفكره تاع ما نديرش فيلم كيشبه الفيلم الاول اللي يمكن بدون اي مبالغه نقول انه الى حد ما نقدر نعتبرنا ألف شهر كان عنده نجاح يعني الفكره دو دير جوستومون حيت الفيلم بلوتو هذا ما نديرش في ما نديرش ان فيلم كيما الناس غتنتظر عاده في الكارير كدير فيلم ثاني واكيد الفيلم الاول. الفكره كانت انه ما نعاودش راسي وبينه انا كذلك كانوا عندي بزاف د الرغبات ما كانش عندي غير وحده راه بانوا شويه في لي كورميتراج سيتي راه فاليز نقدروا نقولوا نقربوها الى بشكل او باخر من 1000 شهر ولكن تراجي فيلم اوربان دو نوي اكسيتيرا مودرن دونك كانوا هاد لي زونفي كاينين ورجعت لواحد لافين وحده اخرى في داكشي اللي باغي ندير في السينما و كتثيق في ليماجيناسيون وفي لا بويزي اكسيتيرا كتخدم على لو جونغ في السينما جوستومون يا دو ويسترن يا دو بولار يا لا رومانس يا لو كونت دو في يا اي سي ان فيلم اللي جا في واحد الفتره وسي كانت واحد التساؤل عندي انا على لو ستاتيو دي زيماج ذاك الوقت البدايه ديال لي بورتابل لو ويب لي زيماج كي سيركول اكسترا دونك هذاك الشيء الا راحتي فيلم يغوسيك هذاك الشيء كامل كاين لا بوند ديسيني ديسان انيمي كاين دي زيماج بيكسيليزي كاين كاع شي حوايج مخدومين un détournement de l'esthétique de la pub كاع كاين شي حوايج دونك سي فري كان فيلم وفيلم اللي صراحه كنت واعي انني كناخذ ان ريسك فيه صراحه لانه بقدر ما يعجب الناس بقدر ما كاين ناس اللي خيب الانتظارات ديالهم ما كانوش كيعينوني في هذيك البلاصه
Ce qui est bien d'ailleurs. D'abord, alhamdoulilah, c'est bien. Il m'a libéré avec le film. Il m'a libéré. Et في ذاك الوقت جو me souviens انه كان انه غريب كيفاش ان الناس تبغي تضعك في واحد الخانه. هذا السيد كيدير بحال الافلام دونك هو فوالا هذا السينمائي يدير هكا. علاش لا كاينين اوسي سينمائيين داروا خدمه مزيانه بحال هكا ولكن انا ما كيعجبني فاش لو ستيل باس بار لا ميزون سين ماشي بار Ce qui m'a beaucoup dérangé في la discussion اللي كانت على الفيلم من بعد هي الرومان ديال تاتي كيرجع ديما. وانا اساسا ما عنديش مع تاتي. اون بليس خلينا نهضروا على فوزي. فهمتك. هذا نوع من انه بنادم كيحيدك فوالا نو مي لان السينما قديمه. السينما قديمه لي ريفيرونس كاينين ديما. دونك بقاو في السينما ديال فوزي. هذاك الباقي عاطل ديما كتعاود وفاش كنتفرج فيه مع صحابي لا هنا لا ما كيفكروش في هاد لي ريفيرونس. حيت هو بيني وبينك المشكل اتفق معك المشكل اللي كاين بواحد القوه هو غادي نرجعوا هي قلنا قبيله الانسان ما كيبغيش تبرزطو في دماغه كيبغي الكونفور كيستفاسيل انت طاعتي داكور فهمتي دونك كاين هاد القضيه بصراحه ولو انه مثلا كاين بزاف د الحوايج اللي جايين مثلا انت مغربي الا بغيت كاين شي حوايج راه ديال المغرب ما يمكنش يكونوا في شي جهه اخرى. الموفمون ديال الكور ديك السرعه في الاداء داك فاست فورورد ماتش فاست فورورد تماما هذا راه كاين فينا واليوم باش نقطعوا دغيا في قبل ما دونك انا كيعجبني هادشي اللي كتقول دابا لانه بصراحه انا كيعجبني باش انك تاخذ لي زيكزومبل لي بلو كوتيديان و كونكري هما اللي كيديرونا. انا بعدا مثلا عندي واحد المساله د فيلم فيه بزاف د الحوايج جايين تجلس فوق القهوه وتشوف هاد السورياليه اللي كاينه في الفيلم داير السورياليه اللي جاي كاينه في الفيلم راه كاينه من الواقع المغربي ما كايناش من شي جهه اخرى كاينه من هنا لانه يمكن تكون هذاك الشيء المهم عائلي ندخلوا في الديتاي ولكن كاين بزاف د الحوايج لو ديتورنمون انا في ان فيلم تبلاصه في لو ديتورنمون ديال ce que ne nous appartenait pas داكشي اللي ما كانش ديالنا وكان toute la كنهضروا على 2006 à ce moment là pour moi tout ce qui comment مثلا les groupes de musique ولاو كيخدموا دي لوجيسيال كراكي كيفاش التيشيرتات ديال اديداس داكشي اللي تصاوب والبيراتاج احسن من لا كوبي اوريجينال راه الفيلم جاي من هاد الحوايج ما جايش من شي جهه اخرى جاي من هاد المساله اللي كانت انا مثلا دايوغ كاينه في الفيلم j'ai été fasciné par les cafés d'internet ذاك الوقت كيفاش الناس كانت تمشي كيفاش ذاك الوقت واحد الانفتاح للعالم d'un seul coup les histoires même il y a des films à faire sur les gens qui sont rentrés dans des histoires d'amour et des choses comme ça الناس كنت كتخلص مسكين يدبروا 20 درهم ساعه وكيمشي انا الفيلم جا من هاد الحوايج هذا هو الباك جراوند ديالو اللي ما بقاش دابا لان دابا كلشي عنده انترنت في الدار ذاك الوقت الدار البيضاء كانت حاضره ككاركتير مهم في الفيلم صورتها بواحد الطريقه صراحه جميله اول مره كنقول الدار البيضاء بدات الجماليه من بعد جو بونس واحد المخرج مغربي مابقاش عارف سميتو شي حاجه كازا باي نايت وي كان قبل ولا من بعد درخاوي كازا باي داي كازا باي نايت اكزاكتومون سون ميم يمكن 2005 وانا 2006 ولا شي حاجه هكا مي سي دون ميم زاني كنتي كتوبسيرفي بزاف هاد لي زيسباس قبل في لافاز ديكريتور كان عندك ديجا هاد المكان حاضر يعني كيما كنشوفوا في الفيلم الوغ عين حتى لواحد ان سيغتان دوغري سيتادير مثلا évidemment Twin Center etc مثلا بزاف مثلا
la périphérie, la périphérie في كاينين هما وداك الشيء. هادشي كان ابخي كندوز انا واحد الوقت كبير على لي روبيراج وكنعاود نكتب مثلا دوك الدروج اللي عاطين سور كازا qui ont été repris après, ils ont fait plaisir, je les ai vus après d'autres films ou داكشي ولكن انا عاقل نهار شفتهم عاود كتبت لا سين فاش كتكون طالعه في الدروج وكتهضر مع صاحبتك اي اكزاكتومون هادوك ما كانوش مكتوبين في السيناريو ديك البلاصه ولكن لا ديكوفيرت دو سو ليو اسي اكسبسيونيل في كازا خلاني عاودت كتبت واحد المشهد دونك سي فري كو سي ان بشكل عام الافلام يعني كيداروا سي دي فيلم سور دي فيل فينالمون اوسي كيما غيجي مورا فوندر شويه على تطوان مثلا mais il y a cette envie de faire exister un espace qui existe mais qui n'existera jamais que comme ça. Je ne sais, que le film fait de la ville une ville du film qui du coup n'existe que dans le film même s'il existe. C'est ça en fait l'envie un peu de comment faire exister la ville dans le film. حاجة أخرى مهمة اللي أول مرة كنشوف ان رول دو فام في السينما المغربية. Oui. Très très fort. Ouais. Elle était très très forte aussi. Ouais. Ouais, c'est vrai. كنتي على الدور سبيسيالمون؟ Oui, vraiment. كان فيلم زاد حوايج مليون دارني شوي. داش بوكو ديموسيون في هاد النقطة اللي أنا عارفك أنت دايز. Ouais, وما كتشوفش. C'est très vraiment c'est très c'est incroyable. نزار حي الحياة حاضرة بزاف في الأفلام. Ouais, c'est vrai. ولكن هاد الدور هذا كان ما كاينش معنا لا ريلاكس اصبحوا عليها واخا كاين واحد السين ما عرفتش واش داكشي انت عانيتي بحال هكا ولكن شفتها انا بحال هكا فاش كيبان فيك كنشوف لا موتي ديالك و في ديك لابور سويت في توين سندري ouais exactement فاش كنتي ديغيزي فام كتكون معك ممثله نزار رحيم واش بحال لا موتي ديالك كنتي كتقلب عليها ولا غير صدفه سي une jolie lecture que tu fais. Mais c'est vrai que ta lecture elle est très belle. Et d'ailleurs le film raconte ça. Le conte de fées, etc. Et d'ailleurs la rencontre à la fin, parce qu'il n'arrête pas de se rater. Parce qu'il t'attend dans un moment. C'est la première rencontre. C'est la première rencontre. Est-ce que tu as le téléphone? Ou que tu as la voix, à travers l'image. Non, mais c'est très juste. Et on est totalement dans le cinéma. C'est-à-dire que le cinéma fonctionne quand il y a l'image et le son. Et donc du coup les deux, la rencontre des deux, elle se rate parce qu'elle ne le reconnaît pas
ولكن شاف شويه واش كاين شي في الوقت وهو ما كاعش هي هو voilà exactement et puis oui c'est un film sur les identités aussi c'est vrai الشعر ديال حاضر بزاف في الفيلم كاين هاد لاسين اللي شفنا ديال فاش كديريجي لا سيركيلاسيون تري تري بيان واحد الشعريه انكرويابل الاكتور كمال كيبان صغير ولكن راه كاينه واحد الكونيكسيون بيناتهم كاين كومونيكاسيون Les voitures s'arrêtent aussi. C'est comme si le monde organise le monde pour lui. شحال ديال الوقت زاد باش تورني هاد لاسين كان عندنا مشاهد في هذاك 7 جوان كازا هذاك لو غران بوان. Sincèrement, il faut que je reconnaisse que les autorités ديال كازا خدموا معانا الصراحه لانه نهار مشينا قلنا لهم بغينا نقطعوا هذاك الشانطي قالوا لنا راه ما يمكنش. سي لو كور ديال كازا ما يمكنش حنا كازا هي هذيك حلينا كامله وصعيبه كتقول لنا لو كور القلب ديال الدار البيضاء كيفرق غير سمينا 7 شوانط داير في نهايه المطاف الصراحه خدموا معانا قبلوا ودونك قطعنا هذاك لا ديفياسيون دو لا سيركولاسيون وصورنا تما صورنا في تيام هاد لاسين لا هادي والخواطر ماشي بزاف فينالمون باش تشوفهم في الفيلم ماشي بزاف ولكن بزاف شاك جو كتحس لا سيركولاسيون درنا مع جبنا السبت والحد واقيلا المهم يافي ان ترافاي كوم سا باش الحد ما كانش شي ماتش دراجه ولا جو كروا واقيلا راه داكشي مع لي بروميير اسيستون يكونوا خدموا على داكشي و تيلمون كانوا وقعوا دي رومور في كازانيز كانوا بزاف تيقولوا لنا واش فيلم امريكاني طالعين باسكو انا با لي مويان دابيتود. هذا هو الفرق بين السينياست اللي كياخذوا العمل بجد وكيحاولوا لانه شحال من واحد يقدر يقول لك كيوقع بزاف في السينما ديالنا بون بريف نهضر على ممثل فوزي مسعيدي ممثل ديما حاضر في الافلام ديالو غريبه هذه القضيه انا عندي انا نقول لك والله العظيم واش كتكتب راسك ولا شوف انا واحد الوقت وقفت القضيه ديال التمثيل تقريبا لانه مع لا رياليزاسيون داكشي صافي لقيت راسي ولقيت الاخراج وجات مصادفه جات في 1000 شهر مصادفه هو نتاع الدور نتاع لامون ديال سمير برودكتور مثلا عرفوا لي قال لي من الاحسن ديرو يمكن تجي انت ممثل ديرو عنده دو سيكونس كاين عنده واحد ليستوار مع بيرسوناج اللي على نزهه كنت ونزهه وفيفا اونصامبل كاين شي حاجه تخدم اون دو جور انا جبتي ان اكتور يمكن هذاك لو باسي ما يبانش كان عنده الحق ودرتها وجي ديكوفير انه ممكن كان عنده البليزير دو جوي في الفيلم نتا دار له الاخراج بالنسبه لي كانت امبوسيبل. اسمح لي نقاطعك وغير فاهم انه ديما كتمثل الدور ديال ملي شفتك في الفيلم ديال نبيل عيش مزوج كنتي عم بوليسيات وي شويه وي بروفيكس بقات معك هاد القضيه واحد شويه واخا ديما كتبان بيزار سي فري décalé. الحياه العاديه انت ما دايرش Je crois qu'il y a quelque chose du plaisir. Elle a dit ça, c'est le plaisir total de l'acteur. C'est-à-dire, c'est d'aller vers des personnages بعيدين. هذا هو لو غران بليزير في لو جو. وانا كدير شي حوايج اللي انت في الحياه اليوميه مختلف والتمثيل كيخليك انك ديرو. ديكو سي فري. سي فري. كنظن ولكن باش تكون مخرج وكتمثل في الفيلم ديالك كتبقى صعيبه شويه. لا انا براسي شوف انا براسي مثلا درت 10 سنين ديال المسرح عمري ما مكنتش في المسرحيه انا ندير الاخراج اي بورتون في المسرح اسهل لانه كاينين الناس كيديروا مثلا باتريس شيرو كيلعب مره في لي بيس ديالو واش كيدير
une double distribution qui يكون هو شي واحد اخر دونك في لي ريبيتيسيون تي ريبيتي مع الاخر دونك يطلع المسرحيه ديالو فاش كيبان ليه الامور بدات تقاد كيخدم هو ومن بعد كيبدا يلعب هو والاخر اون التيرنونس دونك في المسرح اسهل وما درتهاش لانه كما كنت انا كنقول بوسي ما يمكنش فوقع عندي كليك في هذاك الميلموا وقع عندي كليك واكتشفت انه فهمت علاش الناس كيديروها علاش ناني موريتي تارانتينو كاسوفيتس القدام وخصهم واسع j'ai compris que c'est vrai que c'est possible c'est vrai que de l'intérieur tu peux aussi jouer ولكن ما عمرك كتبتي راسك في البروسيس ليكريتور ما عمرك واش كتقول انا غنكتب الدور اللي انا لا من غير نقدر نقول لك يمكن لو غول ديال كمال في وات وندرفول وورلد القرار نمثلو خديتو بكري يعني ما درتش كاستين لو غول دو تو فالقرار يمكن في البدايه الكتابه ما كانش فكره ولكن الفكره تخدات بشكل سريع اما الادوار الاخرين دائما كنت كناخذ لا ديسيزيون حتى الاخر. كاين واحد لاسين ديال الباطو لي كلونديستان عثرت فيه بزاف. الميساج راه واضح ولكن اللي عجبني بزاف فيه كاين بزاف ديال الشاعريه واخا في الحوايج الخايبين كرويال كاين واحد الشاعريه الطريقه باش كتصور وباقي كونتومبوران هذا المشكله تري كونتومبوران وهذه هي الجماليه ديال السينما فاش كتكون يونيفرسال يعني لقطه فيلم تعرضت لا في المغرب لا في سميتو كتكون كتفهم ولا ما نهضروا بزاف اكزاكتومون كتقول بزاف على ديفيرونس سي فري سي ان سبيس ديمور نوار وما تقدرش كتضحك كتقول لا مثلا بشكل سي فري سي تروبلون كوم سين مي كي سي فري غادي نمشيو للفيلم الثالث ديالو اللي هو مورا فوندر نمشيو